وين اخي وين؟ استاذ. ما يصير حبيبي، ما يصير، انت wrong side، فتحة البنزين مالتك ما تجي الصفحة، مو منا، ما يصير. استاذ والله wrong side، ما اتاخر، فدوى اروح لك، والله مستعجل وعندي زفه. يا اخي والله ما يصير، والله العظيم ما يصير، وراح تسالني ليش ما يصير؟ ليش ما يصير؟ يعني احنا دائما ننبه على هيك موضوع، هذا الموضوع مو صحيح، هاي الصونده ما تروح هناك، ممكن ان الجراحين وممكن ان منا نطيق وتسبب لنا مشكلة وتسبب لنا قدر، هاي الصونده اذا راحت على الصالنصه والصالنصه حارة والسيارة حارة ممكن تسبب لنا قدر، فاترجاك تترك ال hose، ترجع منا هنا وتفتر مو wrong side على الرسم هناك وما تتاخر 5 دقائق، تفول وتتوكل على الله وتروح. استاذ والله ما اتاخر، هسه ما يصير استاذ، رجع ال hose بلا زحمة عليك، ما يصير غاد، ما يصير. فدوى مو تاخرنا على مود الزفه. ما يصير حبيبي، اذا تاخرت على مود الزفه يجوز بعد ما تروح للزفه، اذا سببت لنا قدر لا سامح الله يا اخي يا حبيبي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، بلا زحمة عليك، هاي السيارة شوفها جاي صحيح مو wrong side، والاخر يجي يفوت، سيارة تعطيه ال hose يفوت. دخل لك كمل قدامه، فدوى اروح لك، بس قدامه افول، ثاني ايش متاخر ما تقول لي. يا اخي والله ما يصير، فهمتك انا. انتظر ال hose عند الولد. حجي هذا طاب wrong side ومكلب ال hose. ها. والله. ما يطي؟ لا ما يطي. غير سرانه؟ ما ادري. لا وخر وخر، خل اشوفه شنو هذا. يا الله. والله ما يصير يا اخي. عمي السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ابوي انت ليش ما تعطي ال hose؟ عطلنا عمي. عمي والله مستعجل، ما تاخر 5 دقائق، فدوى اروح لك. عمي شنو مستعجل؟ جاي wrong side وسيارة تشتغل، كلها مستعجلة. هسه انا الحاجي عندك لازم الطب العدلي، يا عمي ما يصير هيك. شلون الحكي هذا؟ وعندنا زفه. هي زفه حتى تروح تتمرقص بالشارع، مو؟ بلا زحمة عليك، اعطيه ال hose الاستاذ، اعطيه ال hose. بس شنو انا اعطي ال hose وهو ما يصير عمي، ما يصير. سوت لنا ازدحام وتاخرنا. شنو الحكي هذا؟ هاي تعرف انت ال wrong side شو يسوي؟ شو يسوي؟ هاي من ايام بحترق بازي خاله، احترق يا بازي خاله، ايه؟ ليش تفكها وانت على السلفه سلفه يا عمي؟ ما يصير عمي wrong side، ما يصير. انت نظام حلو يا ابويا. يا ابوي تفول عمي، فول. اتبعوا النظام يا اسلام.